نصوم مدى الشهر فتنال العافية الأبدان. رباه فزدنا إحسانا وأنلنا فيه الغفران. الحمد لله رب العالمين، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا محمد أشرف الخلق والمرسلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نعوذ بك من حال أهل النار. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل نياتنا وأعمالنا خالصة لوجهه الكريم. أحبابنا الكرام، ما زلنا في الكلام على خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم، عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. وقد كانت صفة أبي بكر كما روى ابن سعد عن عائشة رضي الله عنها أنها نظرت إلى رجل من العرب مارا وهي في الهودج. هذا الهودج شيء يوضع على الجمل مثل الغرفة، فقالت: ما رأيت رجلا أشبه بأبي بكر من هذا. فقيل لها: صفيه لنا يا أم المؤمنين. فقالت: رجل أبيض نحيف خفيف العارضين. يعني العارضين هما العظمان اللذان أسفل الأذن يجتمع عليهما الشعر. وقالت: أجنأ يعني منحني لا يستمسك إزاره يسترخي عن حقوته، يعني بسبب نحافته رضي الله عنه. معروق الوجه، معروق الوجه يعني قليل اللحم حتى يتبين حجم العظم منه رضي الله عنه. غائر العينين، غائر العينين من الغور، يعني المراد أن عينيه داخلتان في محاجرهما لاصقتين بقعر الحدقة، يعني عكس الجحوظ، عكس البروز. ناتئ الجبهة، عاري الأشجاع، عاري الأشجاع، الأشجاع هي مفاصل الأصابع، يعني قليل اللحم على هذه المفاصل، اللحم عليها قليل. هو كان نحيفا رضي الله عنه، ولكن كان قلبه كالجبل رضي الله عنه. أما أمر إسلامه فذكر أهل العلم أن الصديق رضي الله عنه كان صاحب النبي صلى الله عليه وسلم قبل البعثة، وكان صديقه ومحل سره وجليسه، ولم يكد يفارقه في أغلب أوقاته. وأما إسلامه رضي الله عنه فتروى فيه روايات. بعض الروايات رواها ابن عساكر في تاريخ دمشق عن كعب الأحبار رضي الله عنه قال: كان إسلام أبي بكر شبيها بالوحي من السماء، وذلك أن أبا بكر كان تاجرا يذهب إلى الشام ويأتي ببضاعة، فرأى رؤيا قصها على بحير الراهب، وهذا كان إنسان موجود في الشام. فقال له بحير الراهب: من أين أنت؟ فقال: من مكة. فقال: من أيها؟ قال: من قريش. قال: فأي شيء أنت؟ قال له: أنا تاجر. فقال له: إن صدق الله رؤياك فإنه يبعث نبي من قومك تكون وزيره في حياته وخليفته بعد وفاته.
فأسر ذلك أبو بكر في نفسه، يعني حفظ هذا الكلام في نفسه حتى بعث النبي صلى الله عليه وسلم، فجاءه أبو بكر فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر أسلم، إني رسول الله صلى الله عليه وسلم إليك وإلى الناس. فقال له أبو بكر: وما الدليل على ما تقول؟ فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: الرؤيا التي رأيت بالشام. فعانقه أبو بكر وقبله بين عينيه وقال: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك رسول الله. قال أبو بكر رضي الله عنه: وما بين لابتيها، يعني أن الرسول عليه الصلاة والسلام لما أسلم أبو بكر قال: ما بين لابتيها أشد من سرور رسول الله صلى الله عليه وسلم بإسلامه. معناه الرسول فرح كثيرا كثيرا بإسلام أبي بكر الصديق. وفي رواية قال ابن عساكر فيما يرويه عن عائشة رضي الله عنها قالت: خرج أبو بكر يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان له صديقا قبل أن يسلم، فلقيه فقال: يا أبا القاسم، يعني أبو بكر يخاطب الرسول عليه الصلاة والسلام، قال له: يا أبا القاسم، فقدت من مجالس قومك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني رسول الله إليك وإلى الناس كافة، أدعوك إلى الله يا أبا بكر. فلما فرغ من كلامه رسول الله أسلم أبو بكر، فانطلق عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وما بين الأخشبين أحد أكثر سرورا منه بإسلام أبي بكر. وجاء أيضا عن ابن عساكر أنه روى أنه قيل لأبي بكر رضي الله عنه: أخبرنا عن نفسك، هل رأيت شيئا قبل الإسلام من دلائل نبوة محمد صلى الله عليه وسلم؟ فقال أبو بكر رضي الله عنه: نعم، وهل بقي أحد من المشركين، هل بقي أحد من قريش أو من غير قريش لم يجعل الله لمحمد في نبوته حجة؟ الله سبحانه وتعالى هدى به من شاء وأضل به من شاء، لأن الهداية يا أحبابنا من عند الله. الله يخلق الاهتداء في قلب من يشاء من عباده، ويخلق الضلالة في قلب من شاء من عباده. المعجزات يهتدي بها من شاء الله له أن يهتدي، الكرامات يهتدي بها من شاء الله له أن يهتدي. بعض الناس رأوا معجزات سيدنا موسى ولم يهتدوا، رأوا معجزة إلقاء إبراهيم عليه السلام في النار ولم يهتدوا، وبعضهم رأى معجزات للنبي صلى الله عليه وسلم القرآن وانشقاق القمر ولم يهتدوا، لأن الله هو خالق الهداية وهو خالق الضلال سبحانه وتعالى. فقال أبو بكر: هدى به من شاء وأضل به من شاء. ثم قال لهم: بينما أنا قاعد في فيء شجرة، يعني كنت تحت ظل شجرة في الجاهلية، إذا تدلى علي غصن من أغصانها، نزل علي غصن من أغصان هذه الشجرة حتى صار عند رأسي، فجعلت أنظر إليه وأقول: ما هذا؟ فسمعت صوتا من عند الشجرة يقول: هذا النبي يخرج قريبا فاتبعه تكن من أسعد الناس، تكن من أسعد الناس. فقال أبو بكر: بينه، يعني اذكر لي ما اسم هذا النبي؟ فقال: محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب الهاشمي. فقال أبو بكر: هذا صاحبي، هذا أليفي، هذا حبيبي. قال: فتعاهدت الشجرة تبشر بخروج النبي، فلما أتاه الوحي أي لرسول الله صلى الله عليه وسلم ونزل عليه الوحي بالنبوة، يقول أبو بكر: سمعت صوتا من الشجرة يقول: جد وشمر يا ابن أبي قحافة، فقد جاء الوحي ورب موسى لا يسبقك إلى الإسلام أحد. قال أبو بكر: فلما أصبحت غدوت إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فلما رآني قال لي: يا أبا بكر،
إني أدعوك إلى الله ورسوله. قال فقلت أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله بعثك الله بالحق سراجا منيرا. قال فآمنت به وصدقته رضي الله عنه. وكذلك جاء عن عبد الله بن مسعود قال قال أبو بكر الصديق. هذه عدة روايات في إسلام أبي بكر رضي الله عنه. قال أبو بكر الصديق خرج إلى اليمن، قال خرجت إلى اليمن قبل أن ينبأ النبي صلى الله عليه وسلم، قبل أن يبعث. قال فنزلت على شيخ من الأزدي، عالم قد قرأ الكتب وعلم من علم الناس علما كثيرا. قال وأتت عليه 400 سنة إلا 10 سنين، يعني معمر، هذا الرجل معمر، عاش طويلا. قال فلما رآني قال لي أحسبك حرميا، أي من أهل الحرم. قال أبو بكر نعم أنا من أهل الحرم. قال وأحسبك قرشيا، معناه هذا الرجل يعرف هذه الصفات، قرأ عنها لما رأى هذه الصفات بأبي بكر الصديق. قال نعم أنا من قريش. قال وأحسبك تيميا. قال نعم أنا من تيم بن مرة، أنا عبد الله ابن عثمان ابن كعب بن مرة. قال بقيت لي منك واحدة، يعني علامة واحدة، إذا أنا عرفتها عرفت من أنت. قال له ما هي؟ قال تكشف لي عن بطنك. فقال أبو بكر لا أفعل، إذ تخبرني لم ذاك، لأي شيء تريد مني أن أكشف لك عن بطني؟ قال أجد في العلم الصحيح الزاكي الصادق أن نبيا يبعث في الحرم تعاون على أمره فتى وكهل. الفتى أراد به سيدنا علي رضي الله عنه، وكهل أراد به أبا بكر الصديق رضي الله عنه. قال أما الفتى فخواض غمرات، خواض غمرات معناه شجاع، ودفاع معضلات معناه يصد الأمور الصعبة الشاقة. وأما الكهل فأبيض نحيف، على بطنه شامة، وعلى فخذه اليسرى علامة. وما عليك أن تريني ما سألتك، فقد تكاملت لي فيك الصفة إلا ما خفي علي من هذا. فقال أبو بكر فكشفت له عن بطني فرأى شامة سوداء فوق سرتي، فقال أنت هو ورب الكعبة، إني متقدم إليك في أمر. فقال له أبو بكر وما هو؟ قال إياك والميل عن الهدى، وعليك بالتمسك بالطريقة الوسطى، وخف الله فيما خولك وأعطى. فقال أبو بكر فلما ودعته وسررت بما سمعت منه قال أتحمل عني إلى ذلك النبي الذي سيظهر أبياتا؟ قال أبو بكر فقلت له نعم. قال فأنشأ يقول ألم تر أني قد سئمت معاشري ونفسي وقد أصبحت في الحي واهنا، يعني ضعيفا، حييت وفي الأيام للمرء عبرة 300 بعد 90 آمنا، يعني 400 سنة إلا قليل. قال فما زلت أدعو الله في كل حاضر، حللت بها سرا وجهرا معالنا، وقد خمدت مني شرارة قوتي، معناه ضعفت، وألفيت شيخا لا أطيق الشواحن، معناه أنا لا أستطيع بسبب كبر سني لا أستطيع دفع الأعداء. وأنت ورب البيت تأتي محمدا لعامك هذا قد أقام البراهن، فحي رسول الله عني فإنني على دينه وإن كنت قاطنا، يعني وإن كنت بعيدا عنه. فيا ليتني أدركته في شيبتي فكنت له عبدا وإلا العجا هنا، معناه كنت له عبدا أو خادما. قال أبو بكر رضي الله عنه فحفظت وصيته وشعره، فقدمت مكة
وقد بعث النبي صلى الله عليه وسلم، فجاءني عقبة بن أبي معيط وشيبة وربيعة وأبو جهل وصناديد قريش، فقلت ما لكم؟ هل نابتكم نائبة أو ظهر فيكم أمر؟ فقالوا يا أبا بكر أعظم الخطب، معناه على زعمهم مصيبة كبيرة. قال لهم ما هنالك؟ قالوا يتيم أبي طالب يزعم أنه نبي عن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ولولا أنت ما انتظرنا به، يعني لأنك صاحبه، لأنك أنت قريب منه، وإلا نحن لم ننتظر، فإذا قد جئت أنت رجعت فأنت تكفينا أمره، أنت الغاية وأنت الكفاية. قال أبو بكر رضي الله عنه فصرفتهم على كلام يعني فيه لطف ولين، ثم سألت عن النبي صلى الله عليه وسلم فقيل لي في منزل خديجة. قال فجئت فقرعت عليه الباب فخرج إلي صلى الله عليه وسلم. قال فقلت يا محمد فقدت من منازل أهلك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا بكر إني رسول الله إليك وإلى الناس كلهم، فآمن بالله وبرسوله. قال فقلت وما دليلك على ذلك؟ قال الشيخ الذي لقيت باليمن. فقال أبو بكر وكم من شيخ لقيت باليمن يا محمد؟ فقال له الشيخ الذي أفادك الأبيات. قال فقلت له ومن خبرك بهذا يا حبيبي؟ قال الملك الذي يأتي الأنبياء قبلي. قال قلت مد يدك فأنا أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. قال أبو بكر فانصرفت وما بين لابتيها أشد سرورا من رسول الله صلى الله عليه وسلم بإسلامي، رضي الله عنه وأرضاه. وجاء أيضا في بعض الروايات كما ذكر السيوطي وغيره، قال أبو بكر الصديق كنت جالسا بفناء الكعبة وكان زيد بن عمرو بن نفيل قاعدا. هذا زيد بن عمرو بن نفيل يا أحبابنا كان على التوحيد، توصل إلى أن هذا العالم لا بد له من خالق خلقه لا يشبهه، فلذلك ما كان يعبد الأصنام كهؤلاء المشركين الذين في زمانه، إنما كان يوحد الله عز وجل. وهو مات قبل أن يبعث النبي صلى الله عليه وسلم بنحو 5 سنين رحمه الله. وجاء في الحديث ما يدل على أنه في الجنة، لأن هذا العالم يا أحبابنا العقل يدل على أن هذا العالم دليل على وجود الله. هذا العالم لو نظرنا إليه متغير، وكل متغير لا بد له من مغير، فهذا العالم لا بد له من خالق من باب أولى. كل بناء لا بد له من بناء، كل فعل لا بد له من فاعل، كل ضرب لا بد له من ضارب، فكيف هذا العالم لا يكون له خالق خلقه؟ العقل إذا لم يعقه عائق يصل إلى أن هذا العالم لا بد له من خالق خلقه لا يشبهه. لذلك هذا زيد بن عمرو بن نفيل كان على التوحيد، ولذلك يا أحبابنا هذا الذي ضيع هذا العقل الذي لا يؤمن بالله سبحانه وتعالى أنه موجود لا يشبه الموجودات، لأن العالم خلق من خلقه، فإذا هو لا يجوز أن يشبه العالم. فإذا ربنا لا يتصف بصفات المخلوقات، لأننا نحن من العالم، الملائكة من العالم، الإنس من العالم، الجن من العالم. فإذا ربنا خلق الحركة وخلق السكون وخلق الأجسام، فلا يجوز أن يكون جسما، لا يجوز أن يوصف بالحركة، لا يجوز أن يوصف بالسكون. العقل السليم يشهد لصحة هذه العقيدة. فهذا زيد بن عمرو بن نفيل كان قاعدا بفناء الكعبة. قال فمر به أمية ابن أبي الصلت فقال كيف أصبحت يا باغي الخير، يعني يبحث عن الخير. فقال له بخير. قال هل وجدت ما تبحث عنه؟ قال أنا لا آل في الطلب، يعني أنا لا أقصر في أن أبحث
عن الدين الصحيح، الدين الحق، ثم قال له: كل دين يوم القيامة إلا الحنيفية بور. معناه الدين الصحيح هو دين الإسلام. الحنيفية دين سيدنا آدم، ودين سيدنا نوح، ودين سيدنا إدريس، ودين سيدنا يوسف، ودين سيدنا موسى، ودين سيدنا سليمان، ودين سيدنا عيسى، ودين سيدنا محمد. كل الأنبياء دينهم الإسلام. إن الدين عند الله الإسلام. هذا الكلام الذي قاله زيد بن عمرو بن نفيل، الله ماذا يقول؟ ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. إذن كل دين سوى الإسلام باطل. إذن يا أحبابنا، لا يجوز أن يقال أن هناك دين صحيح غير الإسلام. لا يجوز. لا دين صحيح إلا الإسلام. الآن يوجد شرائع، شريعة سيدنا آدم، شريعة سيدنا نوح، شريعة سيدنا موسى، شريعة سيدنا عيسى، شريعة سيدنا محمد. الشرائع اختلفت على حسب المصالح، على حسب الزمان والمكان. أما الدين واحد، الدين هو الإسلام. كل الأنبياء دينهم الإسلام كما جاء في القرآن وكما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: أما إن هذا النبي الذي ينتظر منا أو منكم. عم بسمع أبو بكر، قال: ولم أكن سمعت قبل ذلك بنبي ينتظر أو يبعث. قال: فسمعت هذا الكلام فخرجت أريد ورقة ابن نوفل، وكان كثير النظر إلى السماء، كثير همهمة الصدر، كان يقرأ في الكتب القديمة. قال: فاستوقفته ثم قصصت عليه ما سمعت من الكلام الذي سمعته من زيد بن عمرو بن نفيل. فقال له ورقة: نعم يا ابن أخي، إنا أهل الكتب والعلماء، إلا أن هذا النبي الذي ينتظر من أوسط العرب، من أوسط العرب نسبا، ولي علم بالنسب، وقومك أوسط العرب نسبا. قال أبو بكر: فقلت: يا عم، وما يقول هذا النبي؟ قال: يقول ما قيل له، يعني ما يوحى إليه، إلا أنه لا يظلم ولا يظالم صلى الله عليه وسلم. قال: فلما بعث النبي صلى الله عليه وسلم صدقت به وآمنت به. فإذا هذه من جملة الروايات عن إسلام أبي بكر الصديق رضي الله عنه. فلما أسلم رضي الله عنه أظهر إسلامه ودعا إلى الله وإلى رسوله. وكان أبو بكر رجلا مؤلفا بين قومه، يعني قومه يألفونه، يحبون مجالسته. محببا كان عندهم، سهلا، كان أنسب قريش لقريش، يعني أعرف ما كان أعرفهم بالنسب، وأعلم قريش بها وبما كان فيها من خير ومن شر. وكان رجلا تاجرا ذا خلق معروف، وكان رجال قومه يألفونه ويحبونه لعدة أمور، لأنهم يعلمون صدقه، يعلمون حسن أخلاقه، حسن مجالسته. فصار أبو بكر رضي الله عنه هذه الصفات اللي اجتمعت في صفات القائد: حسن الخلق، الترفع عن سفاسف الأمور، حسن القيادة، الأخلاق الحسنة، الحلم، رضي الله عنه. صار يدعو إلى الله تبارك وتعالى، يدعو إلى الإسلام من وثق به من قومه، ممن يغشاه ويجلس إليه. فأسلم بدعائه رضي الله عنه عثمان بن عفان، والزبير بن العوام، وعبد الرحمن بن عوف، وعثمان رضي الله عنه، والزبير وعبد الرحمن هذا، وكذلك سعد بن أبي وقاص، وطلحة بن عبيد الله. من هم هؤلاء يا أحبابنا؟ هؤلاء المبشرين بالجنة. عثمان مبشر بالجنة، والزبير مبشر بالجنة، وعبد الرحمن بن عوف مبشر بالجنة، وسعد مبشر بالجنة، وطلحة ابن عبيد الله مبشر بالجنة رضي الله عنهم وأرضاه. يعني 5 من المبشرين بالجنة أسلموا على يد سيدنا أبي بكر الصديق، فجاء بهم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين استجابوا له، فأسلموا وصلوا مع الرسول صلى الله عليه وسلم. وكان نبينا عليه الصلاة والسلام يقول: ما دعوت أحدا إلى الإسلام إلا كانت عنده كبوة،
يعني نظرة، يعني تردد، إلا ما كان من أبي بكر بن أبي قحافة ما عكم عنه، يعني ما عكم يعني ما تحبس، يعني ما انتظر، ما تلكأ حين ذكرته له وما تردد فيه رضي الله عنه. ثم أبو بكر ابتنى مسجدا بفناء داره يصلي فيه ويقرأ القرآن، فكانوا يأتوا نساء قريش، شباب قريش، يمرون يستمعون إلى قراءته، ينظرون إلى صلاته، وكان هو رجل بكاء، يعني لا يتمالك عينيه إذا بدأ يقرأ القرآن، كان كثير البكاء رضي الله عنه. فأسلم بسبب ذلك جماعة من الصحابة بسبب أبي بكر الصديق رضي الله عنه. طيب، أبو بكر الصديق بعض العلماء قالوا هو أول من أسلم. السيوطي يروي عن علي بن أبي طالب قال: أول من أسلم من الرجال أبو بكر، وأول من صلى إلى القبلة علي بن أبي طالب. إن شاء الله سنفصل بهذا الأمر حتى نرتبهم على الترتيب الذي ذكره العلماء. لكن روى الإمام البيهقي والحاكم وابن أبي شيبة عن الشعبي قال: سألت ابن عباس وقد سئل أي الناس كان أول إسلاما، فماذا قال ابن عباس؟ أما سمعت قول حسان بن ثابت وهو يقول: إذا تذكرت شجوا، يعني حزنا على النبي صلى الله عليه وسلم، من أخي ثقة، فاذكر أخاك أبا بكر بما فعل، خير البرية أوفاها وأعدلها، بعد النبي وأولاها بما حمل، والتالي الثاني المحمود مشهده، وأول الناس منهم صدق الرسل. هنا الشاهد: عاش حميدا لأمر الله متبعا بهدي صاحبه الماضي وما انتقل، وثاني اثنين في الغار المنيف، وقد طاف العدو به إذ يصعد الجبل، وكان حب رسول الله قد علموا من البرية لم يعدل به رجلا، يعني كان المقدم على الصحابة عند رسول الله. قال ابن عباس: فسر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك لما سمع حسان يقول ذلك، وضحك حتى بدت نواجذه، يعني آخر الأضراس، وقال له: أحسنت يا حسان، هو كما قلت، أي أبو بكر كما قلت عنه رضي الله عنه. وروى ابن الأثير عن أبي نضرة قال أبو بكر لعلي: أنا أسلمت قبلك، فلم ينكر ذلك علي رضي الله عنهما. وروى البخاري عن همام قال: سمعت عمارا يقول: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وما معه إلا 5 أعبد، يعني 5 من العبيد، وامرأتان وأبو بكر. وروى أحمد عن عمرو بن عبسة قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بعكاظ، فقلت: من تبعك على هذا الأمر؟ فقال: حر وعبد، وكان معه أبو بكر وبلال رضي الله عنهما. وروى أبو نعيم عن زر بن حبيش رضي الله عنه عن عبد الله بن مسعود قال: أول من أظهر الإسلام 7: رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأبو بكر، وعمار، وأمه سمية، وصهيب، وبلال، والمقداد. فأما رسول الله صلى الله عليه وسلم فمنعه الله تعالى بعمه أبي طالب، ما استطاعوا قريش أن يؤذوه. وأما أبو بكر فمنعه الله بقومه. وأما سائرهم فأخذهم المشركون وألبسوهم أدرع الحديد، معناه نكلوا فيهم، معناه عذبوهم، ثم صهروهم في الشمس، فما منهم أحد إلا واتاهم على ما أرادوا إلا بلالا رضي الله عنه، كان ثابتا، فإنه هانت عليه نفسه في الله تبارك وتعالى، وهان على قومه، فأعطوه الولدان فجعلوا يطوفون به في شعاب في مكة، وهو يقول: أحد في الظهيرة مع شدة الحرارة يضع أمية على بطنه الصخرة الثقيلة ويقول له: قل
اللات والعزة فيقول أحد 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 أحد، أي أن الله واحد لا شريك له. هذا معنى كلامه سيدنا، معنى كلام سيدنا بلال رضي الله عنه. أحد أحد، الله واحد، معناه ليس جسما ليس حجما، لأن الجسم والحجم مخلوق. الله واحد لا شريك له، ليس من طريق العدد. الله ليس جسما كثيفا مثل الإنسان، ولا جسما لطيفا مثل الملائكة، بل لا يشبه الأجسام، لأنه خالق الأجسام سبحانه وتعالى. كان يقولها لأنها عبارة التوحيد، أحد أحد، من شدة اغتياظ المشركين، من شدة اغتياظ المشركين من بلال، يقولون له: ما تعرف غيرها؟ قل غيرها. فقال: لو كنت أعلم كلمة تغيظكم أكثر منها لقلتها. فكان يصر على قول أحد أحد. فأهل العلم قالوا: يا أحبابنا، لا خلاف بين أهل الأثر، يعني كيف نجمع بين هذه الروايات ونوفق بينها؟ قال أهل العلم: هذه الروايات الجمع بينها يكون بأن يقال: أول من أسلم من النساء مطلقا خديجة، وأول ذكر أسلم وهو صغير وكان مستخفيا بإسلامه علي بن أبي طالب، وأول رجل عربي بالغ أسلم أبو بكر الصديق وأظهر إسلامه، وأول من أسلم من الموالي زيد بن حارثة، وهذا متفق عليه لا خلاف فيه، وعليه يحمل قول علي وغيره: أول من أسلم من الرجال أبو بكر، أي من الرجال البالغين. هكذا يكون الجمع بين هذه الروايات. هذا أبو بكر الصديق لقي ما لقي في إسلامه وفي دعوة الناس إلى دين الله وإلى الله تبارك وتعالى وإلى رسوله، وكان يدافع عن النبي ويتحمل الأذى في سبيل دفاعه عن النبي، كما روى البخاري عن عروة بن الزبير قال: سألت عبد الله بن عمرو عن أشد ما صنع المشركون برسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: رأيت عقبة بن أبي معيط جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي، فوضع رداءه في عنقه فخنقه به خنقا شديدا، يريد أن يقتل النبي، فجاء أبو بكر رضي الله عنه حتى دفعه عنه وهو يقول: أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم. وجاء فيما رواه الحاكم عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها قالت: لما نزل قول الله تعالى: تبت يدا أبي لهب، الآية، أقبلت العوراء زوجة أبي لهب، العوراء أم جميل يقال لها، بنت حرب، ولها ولولة، الولولة يعني ترفع صوتها، وفي يدها فهر، الفهر هذا حجر ملء الكف، وهي تقول عن سيدنا محمد: مذمما أبينا ودينه قلينا، يعني لا نريد أن نتبع دينه، وأمره عصينا. والنبي صلى الله عليه وسلم جالس في المسجد ومعه أبو بكر، فلما رآها أبو بكر قال: يا رسول الله، قد أقبلت وأنا أخاف أن تراك. فقال عليه الصلاة والسلام: إنها لن تراني، وقرأ قرآنا فاعتصم به، معناه ما عادت تراه. قرأ قول الله تعالى: وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. قال: فوقفت على أبي بكر ولم تر رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالت: يا أبا بكر، إني أخبرت أن صاحبك هجاني، فقالت: لو وجدته لضربته بهذا الفهر، أي بهذا الحجر. فقال لها أبو بكر: يا أم جميل، ما ترين معي أحدا؟ قالت له: أتهزأ بي؟ من معك؟ لا يوجد معك أحد. والرسول كان معه لكنها لم تراه، الله سبحانه وتعالى لم يجعلها تراه صلى الله عليه وسلم. فذهبت وهي تقول: قد علمت قريش أني بنت سيدها
ولم تر رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإذا هذا موقف من مواقف أبي بكر في دفاعه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وجاء أيضا فيما روى البخاري عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: لم أعقل أبوي قط إلا وهما يدينان الدين. معناه يعني أنا وعيت على حالي وأبوي وأمي متبعين لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ولم يمر علينا يوم إلا يأتينا فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم طرفي النهار بكرة وعشية. قال: فلما ابتلي المسلمون خرج أبو بكر مهاجرا نحو أرض الحبشة، حتى هاجر طبعا بعض الصحابة إلى أرض الحبشة. أبو بكر خرج بسبب ما فعل به قومه، حتى إذا بلغ برك الغماد، هاي منطقة بيقولوا قريبة من اليمن، وبعضهم بيقولوا بعيدة عن مكة نحو 5 أميال. قال: لما بلغ هذه المنطقة لقيه ابن الدغنة. ابن الدغنة هذا كان سيد القارة، قبيلة مشهورة من قبائل العرب، والدغنة نسبة إلى أمه، وقيل إلى أم أبيه. كان يقال له الحارث بن يزيد. قال: فقال له: أين تريد يا أبا بكر؟ فقال أبو بكر: أخرجني قومي فأريد أن أسيح في الأرض وأعبد ربي. فقال ابن الدغنة: فإن مثلك يا أبا بكر لا يخرج ولا يخرج. مثلك أنت يخرج من قومه، مثلك أنت يخرجك قومك، إنك تكسب المعدوم. هاي صفات حسنة، يعني أنت بتساعد الفقير وتصل الرحم، أنت ما بتقطع الرحم، وتحمل الكل وتقري الضيف، تكرم الضيف، وتعين على نوائب الحق. هاي صفات جميلة كانت العرب تقدرها. قال: فأنا لك جار، يعني أنا أحميك، ارجع واعبد ربك ببلدك. فرجع وارتحل معه ابن الدغنة، فطاف بقريش بأشرافها وهم يعرفونه ويعرفون سطوته، فقال لهم: إن أبا بكر لا يخرج مثله ولا يخرج، أتخرجون رجلا صفته كذا وكذا وكذا وكذا؟ فلم تكذب قريش بجوار ابن الدغنة، ما استطاعوا أن يفعلوا شيء. وقالوا له، أي لابن الدغنة: مر أبا بكر فليعبد ربه في داره، يصلي فيها وليقرأ ما شاء، على زعمهم، ولا يؤذينا بذلك، ولا يستعلم به، يعني ما يشهره لا يعلنه، فإنا نخشى أن يفتن نساءنا وأبناءنا. فقال ذلك ابن الدغنة لأبي بكر، فلبث أبو بكر بذلك يعبد ربه في داره، ولا يستعلم بصلاته، لا يظهر، ولا يقرأ في غير داره. ثم بدا له رضي الله عنه فابتنى مسجدا بفناء داره، وكان يصلي فيه ويقرأ القرآن. فيأتي نساء قريش ويأتي أبناء قريش وهم يعجبون منه، ينظرون إليه. وأبو بكر كما قلنا رجلا بكاء لا يملك عينيه إذا قرأ القرآن، وكان بعضهم كما قلنا أسلم بسبب ذلك. ففزع من ذلك هؤلاء صناديد الكفر، أرسلوا إلى ابن الدغنة، لا يستطيعون أن يفعلوا شيء، هذا كما قلنا كان سيدا مشهورا. فقالوا له: إنا كنا أجرنا أبا بكر بجوارك، لأنك أنت أجرته نحن أجرناه على أن يعبد ربه في داره، ولكنه جاوز ذلك فابتنى مسجدا بفناء داره فأعلن بالصلاة والقراءة فيه، وإنا قد خشينا أن يفتن نساءنا وأبناءنا، فانهه يا ابن الدغنة، فانهه يا ابن الدغنة. قال: فجاء إليه، قالوا له: فإن أحب أن يقتصر على أن يعبد ربه في داره فعل، وإن أبى إلا أن يعلن بذلك فسله أن يرد إليك ذمتك، معناه ما تعود أنت تجيره، ثم نحن وإياه يحصل بيننا، نحن يعني لما أنت ترفع يدك عن إجارته عندئذ نحن نتصرف معه. فقالوا له: إنا قد كرهنا أن نخفرك، نخفرك يعني
نغدر بك، أنت أعطيته الجوار وأجرته ونحن لا نريد أن نخفرك. العرب تقول خفره يعني حفظه، وتقول وأخفره إذا غدر به، معناه لا نريد أن نغدر بك، ولسنا مقرين لأبي بكر الاستعلان. فجاء ابن الدغن إلى أبي بكر وقال له قد علمت الذي عاقدت لك عليه، فإما أن تقتصر على ذلك وإما أن ترجع إلي ذمتي. فقال له أبو بكر بعدما سمعه يقول هذا الكلام، حتى قال ابن الدغن له إني لا أحب أن تسمع العرب أني أخفرت في رجل عقدت له، يعني غدرت به. فقال أبو بكر فإني أرد إليك جوارك وأرضى بجوار الله عز وجل، وكان النبي صلى الله عليه وسلم في مكة. هذا يا أحبابنا كذلك يدل على شجاعته، يعني هذه الصفات التي في أبي بكر الصديق. جعل القبول لأبي بكر رضي الله عنه، كان موصوفا بصفات الداعية الناجح، يعني هاي الصفات تعلمها من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الداعية الناجح بده يكون موصوف بمحاسن الأخلاق، اللي بيكون أخلاقه سيئة الناس تنفر منه، فبده يكون عنده أخلاق حسنة، بده يكون عنده صفات كريمة مثل أبي بكر رضي الله عنه. من صفات الداعية الصبر، المصابرة، يعني لا ييأس من النجاح في مهمة مهما تعاظمت الصعاب وتجمعت الأحزاب، يعني يصبر حتى يصل إلى هدفه. الداعية مجاهد بالكلمة قبل جهاده بالسيف، بعيد عن فحش الكلام كما كان أبو بكر، وعن قول الزور، وعن بذاءة الحديث، متمسك بالكلمة الحسنة والكلمة الطيبة، ملتزم بالحلم، يعني لا يستفزه الغضب. هذا يدل على أخلاقه العالية رضي الله عنه كما كان أبو بكر. كذلك عنده الوقار، يترفع عن سفاسف الأمور، عن صغائرها، حريص أن يوصل الخير للناس. انظروا أبو بكر كيف كان يوصل الخير إلى أصحابه، 5 ممن هم مبشرين بالجنة أسلموا على يديه، لذلك له فضل كبير على كثير من الصحابة رضي الله عنه وأرضاه. لو نظرنا في صفات الداعية وجدناها متوفرة في أبي بكر الصديق، ولذلك كان هو الأجدر بالخلافة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. نفعنا الله بأبي بكر ورحمه الله وجزاه عن الإسلام خيرا، والله سبحانه أعلم وأحكم. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. يا محمد إنا نتوجه بك إلى ربنا في حاجاتنا لتقضى لنا. اللهم تقبل منا صيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم أخرجنا من هذه الدنيا بسلام، وارفع عنا هذه الأمراض، وارفع عنا الوباء والبلاء والغلاء يا رب العالمين. وأعط كل من سمع هذا الدرس سؤله من الخير. اللهم أكرمنا برؤية نبيك في منامنا وبزيارته وبشربة من حوضه لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله محمد رسول الله. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع إخوانه من النبيين والمرسلين.